بسم الله الرحمن الرحيم إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا بسم الله الرحمن الرحيم أنزلنا عليك القرآن بسم الله الرحمن الرحيم أنزلنا عليك القرآن لتشقى تنزيلا ممن خلق
والنجم والشجر يسجدان والسماء والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها नारे तकबीर नारे तकबीर शाने कुरान कारिउल कुरान कारी अब्दुल बासित असलम साहब माशाअल्लाह بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم